كلكم في 63 تمتلكون الموهبة. اللي كانوا حاضرين الكل كانوا يعني في المستوى. عطيتنا روح وعطيتنا درس. او زكرعين، هذه هي اللي يقولوا عليك ميار جوار. وخذ الحكمة من افواه ربي يرحمهم. فنان؟ لا لا لا، والو والو والو. كيوي والتفاح جابت نرجس وسامع. تفضل الصالون نصلي ركعتين ونتحدثوا. فيها ركعتين. تضحك واه. مهمتنا كانت صعيبة اكيد، لانه في 63 هذو اللي نجحوا كما قالوا كاع الزملاء 63 بكل كان عندهم حظ، ولكن Top Sketch تتطلب معايير اخرى. نقولوا لك اسمح لنا وان شاء الله تكون معنا في المرة الجاية. مازال نتلاقاو ان شاء الله مع 20 الفايزين ونشوفوا واش قادرين يديروا من بعد، ونشوفوا est-ce que صح هادو خير ناس اللي فيهم امل ولا يخيبونا ولا يفرحونا. بقاو معنا في Top.